اني كنت عارف اني هلاقيك صاحي. ما هو مش معقوله برضك تطير النوم من عيني وتنام انت، خصوصا بعد اللي حصل بينا امبارح. اني عارف اني خرفت في الحديد يا ابوي غصب عني، سامحني. كفايه اللي ابن الرفضي ده بيعمله معايا. اني جبت لك فطار ملوكي نفطروا سوا وناكلوا لقمه مع بعض، بعدين اصالحك واحكي لك هعمل ايه مع ابن الهرمه ده. بس انت برضه غلطان يا ابوي، الواد ده غلط فيك وغلط كبير كمان ولازم ياخد جزاته. غلط فيك بقى بسبب الجن الازرق لازم ان يتحاسب. سامحني يا ابوي لو كنت زعلتك، وادي راسك يا بوسي. بوي بوي رد علي بوي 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 رد علي بوي رد علي بوي رد علي بوي